بسم الله الرحمن الرحيم. في الخرجات اليومية للجمعية المغربية لمنتجي الزيتون والاقتصاد في الماء، اليوم خرجنا عند واحد الصديق ومتابع للصفحه ديالنا من الاوائل، وتبارك الله اللي شاب ولد اقليم قلعه سراغنه ومجتهد بزاف، دار واحد المعصره عصرية 100%، الحمد لله. هاد النوع ديال المشاريع هما اللي غادي ينميو البلاد، وهاد النوع ديال المشاريع هما اللي غادي يعطيو واحد الصورة على اقليم قلعه سراغنه، هي صوره ايجابية على اقليم قلعه سراغنه. شوفوا تبارك الله النوع ديال l'emballage كيدير، يعني اي واحد تقدى الزيت كيمشي مرتاح وكيمشي ويرجع لاقليم قلعه سراغنه. علاش؟ النقا، النظام 100%، جميع انواع اصناف الزيت، كاع المشتقات ديال الزيتون كلها، كاع المشتقات ديال الزيتون. الزيت جديدة تبارك الله، زيت جديده، اتاي ديما ناضي تبارك الله عليه. هذا النوع ديال الشباب هما اللي محتاجين في اقليم قلعه سراغنه ومحتاجين في المملكة المغربية بصفة عامة باش ننميو بلادنا وباش نمشيو بالاقتصاد ديال البلاد لقدام. شوف تبارك الله، يعني كل شيء منظم، كل شيء جميع انواع اصناف زيت الزيتون. انت شوف تبارك الله، يعني الزيتون المرقاد، ديرة العسل، داكشي منظم منظم تبارك الله عليه. تقريبا راه من احسن، من اجود واحسن المعاصر اللي كاينين في اقليم قلعه سراغنه، يعني تبارك الله عليه الصراحه، يعني منظم داكشي. زيت الزيتون على حقها وطريقه. انتم زيت الزيتون خضراء ديال اليوم، نطحونا اليوم، تبارك الله عليه صراحه. ويلاه انطلاقة ديال الموسم ديال زيت الزيتون، الحمد لله، يعني top الصراحه، 10 على 10، ما عندي ما نقول. يعني الشركة وتا الشركة سماها ال top، يعني كاع انا اللي تنمي ليا بلادي وتعطيني على الصورة ديال الاقليم قلعه سراغنه صوره زينه، انا معاه، انا بالفرحات عليا نجي عنده ونصور معاه، لانه عطانا واحد الصورة ايجابية 100% على اقليم قلعه سراغنه، الحمد لله. انتم شوفوا تبارك الله النظام، النقا، كل شيء داك الشيء 10 على 10، زعما في الدخلة ديال الاقليم قلعه سراغنه، وكيعطي واحد الصورة اللي ايجابية بزاف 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 على اقليم قلعه سراغنه. انت الداخل ديال المعصره، يعني كل شيء منظم. شوف تبارك الله، يعني النوع ديال الزيتون هو هذا. شوف تبارك الله، جوده عالية تبارك الله، زيتون خضر جوده عالية تبارك الله، يعني تا كيفاش كيتنقى تا الصنيدقات تبارك الله. يعني ديال الموسم ديال، واخا كاينه كورونا، واخا كاينه المشاكل، الحمد لله والشكر لله، يعني غادي تمشي الامور بخير على خير الحمد لله. ونتمنوا من ربي تيسير، ونتمنوا من ربي الصحة والسلامه، وهي كل شيء. انت شوف تبارك الله، والحمد لله اقليم قلعه سراغنه معروف بالجودة العالية ديال زيت الزيتون ديالو، و يعني تبارك الله الجودة جوده عالية وعاليه بزاف. كيطحن الزيتون مباشره، كيجي كيتعلب بطريقة ديال السلامة الصحيه، عنده المواصفات ديال l'ONSSA باش الناس لا قبل التعقيم باش يدخل. يعني ما عندي ما نقول، ما مخلي ليا ما نقول الصراحه. برافو، 10 على 10 وتحيه. والرسول عليه الصلاة والسلام قال لك البركة في الشباب، تبارك الله، يعني تبارك الله عليه، يعني عطاه واحد الصورة اللي ايجابية على اقليم قلعه سراغنه. وبحال هذا النوع ديال الشباب هما اللي محتاجين في الاقليم، وهما بحال هاد الشباب هما اللي خصنا ندعموا ونزيدوا بهم لقدام باش يعطيو واحد الصورة ماشي على الاقليم ديالنا، على المملكة المغربية بصفة عامه، وندخلوا المنافسة ديال الدول الرائدة في زيت الزيتون. اللهم يسر وشكرا.